جو بايدن أكل كف مرتب في ميشيغان؟ ويكو شو بتحكوا؟ نتائج الانتخابات لجو بايدن طلعت امبارح، والأرقام كلها بتحكي إنه ضد بايدن. ترند طالع في ميشيغان بيحكي إنه لما تيجي بدك تصوت لجو بايدن حط إنك غير ملتزم. بايدن إحنا مش موافقين على الأعمال اللي بتعملها، الحرب اللي عملتها مش راضي توقفها، إحنا غير ملتزمين معاك. والنتائج يا اخوان كانت صادمة. الناس الغير ملتزمين اللي صوتوا امبارح لجو بايدن كان عددهم 100,000 شخص. 100,000 يا اخوان، يعني انت لما تحكي عدد 100,000 هذا راح يغير وجهة الانتخابات كاملة. لانه زي ما بتحكوا ميشيغان واحدة من الاساسيات اللي لازم جو بايدن يربحها، غير هيك راح يخسر الانتخابات ويخسر فيها. طبعا هو ربح في 80% من الأصوات الديمقراطيين، و15% اللي هم صوتوا غير ملتزم، وكان عددهم 100,000. هذول بحركوا جنود. هسه التركيز حاليا راح يكون وين؟ على إنهاء الحرب. لأنه كيف بدهم يفوزوا كيف بدهم يفوزوا طبعا الانتخابات؟ لازم يوقفوا الحرب ولا في أصوات راح تروح عليهم. أهم إشي بالنسبة لهم الأصوات طبعا. زي ما شايفين هيك جو بايدن ربح ب 81% من أصوات الناخبين الديمقراطيين، و13% اللي هو عددهم 100,960 شخص غير ملتزم. أتمنى إنه الدرس اللي أكلوه ديمقراطيين والناس اللي بتشجع الحرب تعيد حساباتها مرة ثانية، لأن أصوات الناخبين حكت كلمتها. احكي لي رأيك أنت في التعليقات، وشو رأيك في الموضوع.